بعد أن نزح أبو عبد الله من دمشق واستقر في إدلب، عمل على إقامة مشروع صغير لعله يساعده في إعالة أسرته. تتمثل فكرته بتربية الطيور النادرة وبيعها، سواء كان للعلاج من بعض الأمراض أو لاقتنائها للزينة. نحن بلشنا من حوالي 5 شهور، وجبنا بيض وفقاسي، وطلع عنا بيض وطلع عنا دجاج على مراحل، حتى فري على مراحل. كل 20 يوم بيطلع عندي وجبه الحمد لله. ومثل ما تكونوا ملاحظين، هلا هون مثلا عندي عمر 2 شهرين، هون عندي عمر 4 شهور، عندي عمر 3 شهور، عندي عمر شهر، 20 يوم الحمد لله، وانتاج كله ذاتي وانتاج بسيط. يجتهد أبو عبد الله في الحصول على الأنواع النادرة من تلك الطيور، حتى بات يستورد زوجين من كل نوع يرغب في إنتاجه، لينتقي كل ما هو فريد منها، ويعمل على زيادة أعدادها من خلال عملية التفقيس والتربية وتكرار هذه العملية، حتى بات يسد احتياجات لا بأس بها من الاستهلاك المحلي في منطقته. في عنا الديك الهندي المهجن، يعني هذا كلحوم يعتبر لحم بديل ولحم طيب مقارنة بلحم الأغنام، وسعره مناسب. كنا متخوفين انه كمان السوق ما يتطلب البيض، وين بدنا نروح من البيض اذا طلع عنا مثلا اعداد بيض او لحم. والحمد لله صار هلا في طلب كبير على البيض، وفي طلب كبير كمان على اللحم. صعوبات عدة واجهت المشروع في بدايته، استطاع أبو عبد الله التغلب عليها، منها توفير الكهرباء للحضانة والفقاسة على مدى 24 ساعة، وذلك باستخدام الطاقة الشمسية. واجهنا صعوبات. أول شيء أنه تأمن تدفئة للطيور. الطيور أهم شيء فيها التدفئة في فصل الشتاء. وموضوع ثاني، موضوع تأمن كهرباء للفقاسة عن طريق الطاقة الشمسية. الطاقة الشمسية نادرة بالشتاء، ضعيفة شوي، فهالمشكلتين هذول عانينا منهم. يزداد الطلب يوميا على ما ينتجه مشروع أبي عبد الله، ويسعى بذلك لزيادة الإنتاج بتوسيع عمله ليحقق هدفين: الربح المادي وتلبية احتياجات المستهلك.